الصيانة. عندنا اليوم غسالة فيستل اقتصادية A+++، 8 كيلو، موديل CMH XXL 8412 TGE. طبعا طريقة استعمالها حتكون على الشكل التالي. البرنامج الأول اللي هو باموكرولار بحرارة 95 درجة وسرعة تنشيف 1200 دورة والزمن 3 ساعات و10 دقائق. البرنامج الذي يليه عندنا كمان باموكلو اللي هو قطن، لكن الزمن 3 ساعات و20 دقيقة والحرارة 60 وسرعة الدوران 1200 دورة. البرنامج الذي يليه كمان قطن، لكن الحرارة 40 والزمن 3 ساعات و18 دقيقة وسرعة الدوران 1200 دورة. البرنامج الذي يليه اللي هو سنتاتيك، الأقمشة التركيبية، هو طبعا بدرجة حرارة 60 درجة، سرعة التنشيف 800 دورة، الزمن ساعة و41 دقيقة. البرنامج الذي يليه إبيكلي اللي هو الحرير، غالبا سرعة التنشيف حتكون 600 دورة والحرارة 30 درجة والزمن ساعة و31 دقيقة. البرنامج اللي بعده يولو اللي هو الصوف، الحرارة فيه بتكون 40، سرعة الدوران 600 دورة والزمن ساعة و18 دقيقة. البرنامج الذي يليه عندما دورلما هي تبحير، طبعا بيكون ما في حرارة يعني على البارد، عدد الدورات 1200 دورة والزمن 42 دقيقة. البرنامج اللي بعده حيكون عندنا السيجما. طبعا اغلب برامج السيجما في كل غسال بتكون برامج صغيرة المدة، فالمدة عندنا هون 20 دقيقة، الحرارة باردة، سرعة الدوران 1200 دورة. البرنامج الذي يليه عندنا LD كما، طبعا الغسيل اليدوي، غالبا سرعة الدوران حتكون عندنا 600 دورة، الحرارة 30، الزمن ساعة و34 دقيقة. البرنامج اللي بعده سبور جيسلري، الألبسة الرياضية، سرعة الدوران 800 دورة، الحرارة 30 والزمن ساعة و22 دقيقة. البرنامج اللي بعده اللي هو كرشلك مختلط، الحرارة فيه 30، عدد الدورات 800 دورة والزمن ساعة و45 دقيقة. البرنامج الذي يليه عندنا هون جومليك في بلوز، يعني القمصان والبلوز، الحرارة فيه 60 درجة، عدد الدورات 600 دورة، المدة 2 ساعات و4 دقائق. البرنامج الذي يليه اللي هو هيجان، تنظيف يعني قوي، غالبا هذا بيكون درجة الحرارة 30، الزمن تقريبا 3 ساعات إلى 3 دقائق وعدد الدورات 1200 دورة. البرنامج الذي يليه هو برنامج جولوك، البرنامج اليومي، وهو عبارة عن درجة حرارة 60 وبزمن قدره ساعة والتنشيف 1200 دورة. البرنامج الأخير عنا اللي هو سوبر هزلر، اللي هو برنامج كتير سريع، مدته 12 دقيقة والحرارة فيه 30 وعدد الدورات 800 دورة. طبعا بالنسبة للأزرار اللي فيها ميزات رح نحكي فيها على الشكل التالي. مكتوب هون سجاكلك ايرر، يعني هي اعدادات الحرارة. فأنا مثلا لو كبست عليها ليكون الحرارة كانت 95 صارت 90 صارت 80 صارت 70 صارت 60 صارت 50 40 30 للصفر. طبعا مثل ما نكون شايفين يعني كل ما عم تتغير الحرارة عم بتغير معنا ايش؟ الوقت، لحد ما صارت 30 مثلا صارت الوقت تقريبا 2 ساعات إلى 5 دقائق. عندنا كمان اللي هي دورة ايرلر، اللي هي عدد الدورات، مثلا كانت 1200 صارت 1000 صارت 800 600 400 أو بدون تنشيف.
طبعا هون بدون تنشيف، هون نترك الماء منقوع، يعني نخلي الأغراض منقوعة في الماء. طيب الميزة الثالثة عندنا أونية كمان اللي هي غسيل أولي. طبعا الغسيل لما بيكون كتير متلوث فنحن نلجأ لطريقة إنه نفعل هذا الخيار. إذا فعلناه بيشتغل على طريقتين. الطريقة الأولى على خطوتين، يعني الخطوة الأولى بياخذ من الدرج الأونية كمان بياخذ منه ماء، بيغسل الغسيل كغسلة أولية، بعدين بكب الماء، بعدين بياخذ الماء من الدرج الرئيسي وبكفي غسيله بشكل نظامي. لكن راح تصير العملية الغسيل حينغسل مرتين تقريبا إن صح التعبير. في عنا كمان هزلة كمان غسيل سريع اللي هي تقريبا اختصار من الوقت، يعني مثلا انه اسرع البرنامج. تمام. عندنا كمان كولاي اوتوليمي، يعني جعل الغسيل سهل للكي حتى نقدر نكويه، يعني بطريقه نطلع الغسيل ويكون جاهز للكوي، فنفعل هذا الخيار بيطلع عنا اشاره مكوايه. وفي عنا اخر شيء في الميزات ميزه التاخير الزمني. طبعا حتى نستغل الوقت اللي بيكون فيه الكهرباء سعرها شوي منخفض، فأحيانا نلجأ للتأخير الزمني. مثلا الكهرباء بتكون رخيصة في الوقت من 10 إلى ما قبل الفجر تقريبا، فهذا الوقت بيكون فيه يعني الكهرباء سعرها أرخص من باقي أوقات اليوم. فمثلا بدي أنا أجعل الغسالة تشتغل بعد 5 ساعات، بعد نص ساعة، بعد ساعة، ساعة ونص، ساعتين، 3، 4، 5، 6. بنشوف كمان لوين بدنا نقدر نوصل 11، 12، 13 وهي 20 تقريبا. بعد 23 ساعة بنقدر نخليها تشتغل. هيك بيكون تعرفنا على كل ميزات طريقة تشغيل غسالة فيستل. طبعا بقي هذا الزر الأخير اللي هو الباشلاو بتلي اللي هو البدء أو الانتظار. إذا حبينا نوقف البرنامج ونغيره لبرنامج ثاني فبنوقف نضغط على باشلات. مثلا بدأنا احنا من برنامج ما بعدين نغيره فبنحط له على بيكلي أو بنحطه على إبطال وبعدين بنشغل برنامج جديد. مثلا أنا بلشت ببرنامج وليكن باموكلو وشغلت، أنا هون بدي أغير برنامج فأنا بطفي البرنامج وارجع احط برنامج من أول وجديد. هيك إن شاء الله نكون تعلمنا شلون نشتغل على غسالة الفيستل. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم ويكون الشرح واضح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسمعني يا رباه تدري خلجاتي ومناجاتي، تعلم يا الله لا ما في دنياهم